أنا أقول بيننا وبينكم السلف، بيننا وبينكم الكتب. كان أحمد يقول البدع بيننا وبينكم الجنائز. الله عز وجل يقول ومن يتق الله يجعل له مخرجا. يقول ابن عباس رضي الله عنهما من كل ضيق في الدنيا والآخرة، فما ضاقت الدنيا برجل كان متقيا لله عز وجل إلا فرج الله عنه ورزقه من حيث لا يحتسب. ألا ترون إلى أولئك النفر الثلاثة الذين كانوا من الأمم التي قبلنا فآواهم المبيت إلى غار وانحدرت عليهم صخرة عظيمة فسدت عليهم مدخل الغار، فقالوا إنه لن ينجيكم من هذه إلا أن تسألوا الله بصالح أعمالكم. فقام أحدهم فتوسل إلى الله ببره بوالديه أعظم البر، وأنه ما كان يقدم على والديه لا زوجة ولا أولاد، بل بالغ في بره حتى أنه لما عاد ووجد أبويه نائمين وحلب الغبوق وقف والإناء على يديه والصبية يتضاغون عند قدميه، فلم ينزل الإناء لهم ولم يسقي أحدا قبل والديه، ولكنه بقي قائما بالإناء خشية أن يستيقظ أحد والديه فيطلب اللبن فلا يجده. بقي قائما، الصبية يتضاغون حتى لاح الفجر فاستيقظا فشرب غبوقهما. قال اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة شيئا غير أنهم لا يستطيعون الخروج، رأوا السماء لكن ما يستطيعون الخروج. وتوسل الثاني بعفته حيث تيسر له الزنا الذي كان يحبه ويطلبه سنين، فلما تمكن مما يريد وقالت له المرأة اتق الله ولا تفض الخاتم إلا بحقه قام عنها وترك ما أعطاها لله. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة شيئا غير أنهم لا يستطيعون الخروج. فتوسل الثالث بعظيم أمانته حيث أنه استأجر أجراء فأخذوا أجورهم إلا واحدا، غضب ولم يأخذ أجره، رأى أجره زهيدا فغضب وذهب. هذا الرجل الأمين ماذا فعل؟ نمى له أجره، ما حفظ أجره، الأمانة أن يحفظ الأجر، لا، نمى أجره وسعى في ذلك. فلما جاءه بعد حين قال أد لي أجري، قال كل ما ترى من الغنم والإبل والبقر والغلمان من أجرك. قال وتهزأ بي؟ هو يعرف أن أجره كان شيئا زهيدا ولذلك غضب وتركه. قال لا أستهزئ بك، فأخذه فاستاقه كله. لا إله إلا الله، ما أكرم هذا الرجل، حتى أجره على ما فعله ما أخذ. اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. الله أكبر، من الذي فرج عنهم؟ الله، بتقواهم لله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. أساس الرزق تقوى الله. يقول العلماء إن أردت الرزق فاتق الله، إن أردت البركة في الرزق فاتق الله، إن أردت دوام الرزق فاتق الله. تقوى الله أساس الرزق. إذا ما قالني ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.